تسمعني خالي؟ زاد فضلك. انا من دشيت وسلمت، حاجيتني كلام بيني وبينك. من دشيت للديوان انا وبوستك، حاجيتني كلمتين وضحكت. ما سمعت. هيك صوتي صار ناصي والله. لا، هو متبعد، هو متبعد. انا كان خله اتقرب عليك. شيخ العم العمور. خادم انا. ها؟ خادم شيخ. يا اخوي عموري بالعافيه. خادمك. خله اتقرب عليك. تعال تعال ان شاء الله. لا لا شباب، لا لا، ارد ارجع المشان، ارد ارجع، ما ارد اضل قاعد. ان شاء الله انت مشان غانم وعلى راسي. ابو حميد، انا من دشيت وسلمت عليك حاجيتني كلمتين. ما سمعت، الله شاهد. وضحك، انت حاجيتني. ها. اي، حاجيتني. الك. حاجيتني وضحكت. قال اولا البهيات ما رضوا يطون عطوه وطبقت السمع على القاع، ما ظل واحد ما راح لهم. انا المارض. اسمع شيخنا. انا المارض. اسمع ابو حفوظ. واستنكرتها وحاجيتها زي ما قلت. يا خل اقول لك، خلينا. ليش ما صايره يا بينا؟ خل اسولف لك. تعطيني بامان، تقلب علي، تفزع علي. يا انا ليش وقفت على حيلي وتقربت عليك؟ حياك الله، تفضل. انت هسه كم مره قام مكي وحاكى الولد، قال لهم ما اريدكم تظلون ورا لياوي. ان شاء الله كلهم محترمين واشراف وواقفين بخدمتنا. ان شاء الله غلط معك. ايه، لكن شباب. الحكي. ما يخالف شباب، انا من حقي يعني ابو رضا والعمور اخوتك عشاير شلوه، وانت شيخهم واخوهم. ايش؟ لا شيخنا، لا شيخنا كل احنا، انا شيخ العشريش. انا خادم بن شكير. شيخنا ابو حميد. انا اقدر بن شكير. ابو حميد، ابو حميد، احنا من انا شيخ العشرش العام، من اقول لك انت شيخنا وكرامه بيناتنا، ترى رجل شايب ووقر وابن غليم الشاهين واحنا واحد. انا اول ما خابرت اخوي ابن شيخ مجيد، مو مكي، اخوي هالقى باسم، باسم وخالي حج سعيد الوسمي موجود، اياويد البهيات موجوده، واقرب لنا حج سعيد الوسمي، اقرب لنا بالديره بصفنا. احنا اهل شط العرب، احنا اهل شط العرب واهل قضاء. انت خوب روح القضاء، لكن بالزبير قريب علينا، نمشي له مشي. خابريت وبردت المساله. عاتبك بالحكي. شيخنا. عاتب سعيد بالحكي. اسمع شيخنا. هاي زايدة. لا لا ابو حميد، لا.